السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد واقتراح جديد. جيتكم بالحلوى ديال الدقائق الاخيره المعلكه ديال الكوكو السميده اللي كتجي زوينه ولذيذه وكتحضر في واحد الوقت، تحضر في واحد الوقت اللي هو قصير، يعني ما غاديش تاخذ منكم بزاف ديال الوقت ولا حتى المجهود. بقاو معايا باش نحضروا مع بعضياتنا بادق التفاصيل. على بركه الله. غنحتاجو هنايا 3 ديال البيضات يكونوا بحراره المطبخ، قبيصه ديال الملح، نديرو قشور ديال الحامضه ولا عندكم النكهه د الحامض زيدوها. وهنا غادي نديرو كاس ديال العنبه ديال السنيده، واحد الفانيلا، وكاس ديال العنبه ديال زيت المائده، ما يعادل 150 مليلتر، وبالنسبه للسنيده 150 غرام. غنخلطو مزيان حتى كنحسو بالسنيده دابت مع دوك المكونات الاخرين، البيض والزيت. انا هنايا كنفضل نخدم يديا، صراحه كتصدق ليا الحلوه مزيان بيديا، احسن من العجانه وحسن من يعني الا درت هاد المكونات في الخلاط. نخدمو مزيان هذيك السنيده مع البيض والزيت. وغنزيدو ربعة ديال الكوك. الكوك يكون من النوعيه الجيده باش نعرفوه واش زوين ولا لا. تيكون ملي كنفركوه بين يدينا كيطلق لينا الزيت ديالو، اما داك اللي تيكون ناشف راه ما كتصدقش به هاد المعلكه هادي. وغادي ناخذ 250 غرام ديال السميد ديال الحرشه، غنديرو النصف، ونزيدو واحد الخماره من فئه 8 غرام، وغادي نمعكو مزيان هذاك الخليط. وهنا غادي نزيدو الكميه الاخرى على دفعات، حنا كندخلو هذيك السميده وسط الكوك والخليط ديال البيض والزيت من طبيعه الحال. المقادير راهم مضبوطين، ما تزيدوا عليهم ما تنقصوا. البيض يكون متوسط. صافي هنايا غادي نجمع هاد المكونات هادو وغنخليهم يرتاحوا. الا عندكم الوقت خليهم نص ساعه، ما عندكمش الوقت غير بمجرد انكم تمشيو يعني توجدوا الطاوات فين غادي تحطوا المعلكه ديالكم، صافي خدموا بها. هنايا غادي نجيب شويه ديال الماء زهر، وغنجيب سكر كلاصي يكون سبيسيال. في حاله الا كان عندكم سكر كلاصي عادي ديروا زيدوه النشا، زيدوا فيه واحد مثلا نص كيلو، زيدوا واحد 3 المعالق حتى 4 ديال النشا، صافي كيولي سبيسيال. هنا غادي ندهنو يدينا بشويه ديال الماء زهر، وغنهزو واحد الكميه غير تعبروا الميزان باش يجيوكم مقادين. ديروا 20 غرام حتى 22 غرام في الحبه ويجيوكم مقادين. انا هنا كندير عيني ميزاني، صافي كنخدم تقريبا الحبه تيجوني مقادين كلهم. هنا غنفندوهم مزيان في سكر كلاصي. اللي ما يبغيش السكر كلاصي يكون بزاف يعني يدير عا شويه، واحد يفندها شي شويه في السكر كلاصي، يدير واحد الطبقه رقيقه ديال السكر كلاصي. واللي كيعجبو السكر كلاصي يعني يفندها مزيان ويبدا يضغط عليها باش تهز اكبر كميه ممكنه من السكر كلاصي. صافي هنايا غادي نضغطو عليهم بصبعنا بهذا الشكل هذا باش نعاونو المعلكه باش تشق لينا. هنا راني درت الفران كيسخن على درجه 180 حتى ل 200 درجه على حسب كل فران. انا حتى ل 200 درجه كندير. ديروا 180 درجه لا تمشي تحرق ليكم ولا شي حاجه، ولا شفتوه بارد شويه زيدوا ل 200. بالعافيه غادي نشعلوا عليها من الفوق، واخا يكون الفران ديال الضو شعلوا عليها من الفوق غير تبدا تشق، وعاد باش تشعلوا الفوق والتحت.
صافي هنايا درت الفرفاره، وكيف ما كتشوفوا راه تحمرات لي انا شويه. اللي ما كتبغيهاش تحمر يعني اون فوا تشقلب هذه المعلكه عفوا وتردها لتحت ولا تشعل عليها من التحت. وانتم شوفوا النتيجه راه كتجي رائعه بزاف، ولذيذه، المذاق ديالها خطير بزاف، كتجي معيلكه من الداخل. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من اللايك والبارطاج، اشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره كتزوروني، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. والى فيديو قادم ان شاء الله.